السلام عليكم إخواني وأعزائي التلاميذ. الآن مع تتمة دروس الميكانيك، تتمة الدرس الثالث، حركة مستوية، حركة قذيفة في مجال الثقل. أود لمن يشاهد هذا الفيديو أن يشاهد الفيديوهات السابقة لكي يكون هناك تسلسل في الأفكار، لكي تكون الاستفادة أكثر. إذا كما رأينا في الفقرات السابقة كيفية تحديد شروط بدئية وكيفية تطبيق القانون الثاني لنيوتن، ورأينا كذلك المعادلات التفاضلية للسرعة وللحركة، ورأينا كذلك المعادلات الزمنية للسرعة وللحركة، ورأينا معادلة المسار وقلنا أن المسار شجري. الآن مع الفقرة الثالثة ألا وهي قمة المسار. قمة المسار. قمة المسار. رأينا الشكل التالي، لدينا محورين OX موجهة OE و OY والموجهة OG، وقلنا لدينا كرة الجولف في الموضع O أصل المعلم. عندما نقذفها نحصل على مسار شجري وتسقط في الموضع P، ونعطيها السرعة V0، سرعة V0، السرعة البدئية. إذا ما معنى قمة المسار؟ قمة المسار هي أعلى نقطة، هي أعلى نقطة فلاش، هي أعلى نقطة تصل إليها القذيفة أو الكرية. إذا تعريف قمة المسار، تعريف قمة المسار هي أعلى نقطة تصل إليها القذيفة أو الكرية. هذا فيما يخص التعريف. كما رأينا في الفيديوهات السابقة، أي نقطة من المسار مهما تكن أي نقطة من المسار يجب معرفة لحظة الوصول T والإحداثيات X و Y، لأننا لدينا محورين، ومعرفة سرعة الوصول Vm. إذن في أي نقطة من المسار. إذن بالنسبة لقمة المسار كما قلنا هي أعلى نقطة تصل إليها القذيفة. إذن يجب معرفة لحظة الوصول القذيفة إلى قمة المسار، يجب معرفة اللحظة TF. ما هي TF؟ هي لحظة وصول الكرية إلى قمة المسار، ويجب معرفة كذلك السرعة التي وصلت بها، ويجب كذلك معرفة موضع قمة المسار. هنا لدينا الأفصول X F و YF. إذن مهما تكون أي نقطة من المسار يجب معرفة لحظة الوصول TF والسرعة VF وكذلك إحداثيات قمة المسار. إذن إخواني التلاميذ سأناقش هذه الفقرة كذلك على شكل أسئلة. إذا كان السؤال الأول هو تحديد TF لحظة وصول القذيفة أو الكرية إلى قمة المسار، يعني تحديد لحظة TF، لحظة وصول القذيفة إلى قمة المسار. هنا يجب الانتباه. كيف كانت السرعة في اللحظة T=0؟ كانت تكون زاوية ألفا، وعند قمة المسار تصبح هذه السرعة أفقية Vf. أعيد، في البداية كانت السرعة مائلة تكون زاوية ألفا، وعند قمة المسار تصبح السرعة أفقية. إذا دائما عند قمة المسار تصبح السرعة أفقية بالنسبة لهذه الحالة. إذا عند قمة المسار لدينا F Vf ماذا تساوي؟ Vfx و Vfy، لأن الحركات تتم في مستوى.
إذا سنقوم بإسقاط VF. VF بالنسبة ل X متجهة أفقية ونفس المنحى، إذا هي VF. ولكن VF بالنسبة ل Y عمودية، إذا إسقاطها سيكون صفر. إذا بالنسبة لقيمة المسار تكون المركبة الأفقية منعدمة على Y. تكون المركبة أفقية منعدمة على Y. نحن نريد تحديد TF، والعلاقة التي تربط TF و VF هي المعادلة الزمنية للسرعة، وحسب المعادلتين الزمنيتين للسرعة رأينا Vx de t تساوي V0 cos ألفا، و Vy de t تساوي ناقص G في t زائد V0 سينوس ألفا. إذا عند قمة المسار، عند قمة المسار Vx F عند TF، لأن الكرية تصل عند اللحظة TF تساوي V0 cos ألفا، و Vy F عند اللحظة TF ماذا تساوي؟ ناقص G TF، عوضنا T ب TF عند قمة المسار، زائد V0 سينوس ألفا. ونحن قلنا حسب هذا الشرط أن Vy F عند TF ماذا تساوي؟ صفر. إذا ماذا يكافئ؟ يكافئ أن ناقص G TF زائد V0 سينوس ألفا يساوي صفر، لأن الإسقاط على المحور Y هو صفر. إذا ناقص G TF يساوي ناقص V0 سينوس ألفا، نقتضي بالناقص ونقسم على G، فنجد TF هو V0 سينوس ألفا على G. هذا هو الجواب إذا كان حدد لحظة وصول القذيفة إلى قمة المسار. إذا هنا يجب الانتباه أن VF تصبح أفقية، إسقاطها على X هي نفسها VF، ولكن إسقاطها على Y هو صفر. هذا هو الجواب إذا كان السؤال حدد لحظة وصول القذيفة إلى قمة المسار. سنذهب إلى السؤال الثاني إذا كان تحديد إحداثيات قمة المسار. تحديد إحداثيات قمة المسار. الآن إخواني التلاميذ مع السؤال الثاني إذا كان السؤال الثاني تحديد إحداثيات قمة المسار. يعني عند قمة المسار F يجب تحديد XF و YF. أريد هنا أن أذكر بما رأيناه في الفيديوهات السابقة. عند كل موضع M من المسار يجب معرفة لحظة الوصول وإحداثيات X و Y في هذه الحالة والسرعة V. وقلنا إذا عرفنا أحد هذه البارامترات سنعرف الآخر. مثلا إذا عرفنا T سنعرف X و Y و V والعكس صحيح. إذا هنا المعلومة التي لدينا هي حسب ما سبق لدينا TF تساوي V0 سينوس ألفا على G، وهي لحظة وصول القذيفة إلى قمة المسار. إذا ما هي العلاقة التي تربط X و T؟ إذا هي حسب المعادلات الزمنية للحركة. لدينا XG de T تساوي V0 cos ألفا في T، و YG de T هي ناقص 1 على 2 G T أس 2 زائد V0
سينوس ألفا في تي. هما المعادلات الزمنية. إذا عند قمة المسار، عند قمة المسار، يعني عند اللحظة تي اف. إذا إكس اف عند تي اف ماذا يساوي؟ يساوي في زيرو كوس ألفا في تي اف. و إيكغيك اف عند اللحظة تي اف ماذا تساوي؟ ناقص 1 على جوج جي تي اف أس 2 زائد في زيرو سينوس ألفا تي اف. إذا نعوض تي اف بما أن مع تي اف كما قلنا هو في زيرو سينوس ألفا على جي. إذا نعوض. إذا إكس اف يصبح، نكتب إكس اف اختصارا فقط، بالاختصار فقط. إذا في زيرو كوس ألفا في تي اف هي في زيرو سينوس ألفا على جي. بالنسبة لإيكغيك اف يصبح ناقص 1 على 2 جي تي اف أس 2 هي في زيرو سينوس ألفا على جي أس 2 زائد في زيرو سينوس ألفا في تي اف هي في زيرو سينوس ألفا على جي. نبسط أكثر فنحصل على إكس اف و إيكغيك اف. في زيرو هي في زيرو أس 2 كوس سينوس هي كوس ألفا سينوس ألفا مقسومة على جي. هنا لدينا الأس، نفرق الأس فنحصل على ناقص 1 على جوج جي أس 2 و في زيرو أس 2 و سينوس أو كاري ألفا. هنا كذلك في زيرو هي في زيرو أس 2 سينوس ألفا هي سينوس أو كاري ألفا على جي. إذا هنا لدينا إكس اف ماذا تساوي؟ في زيرو أو كاري كوس ألفا سينوس ألفا مقسومة على جي. ولدينا هنا نختزل بالجي مع الجي فنحصل على إيكغيك اف ناقص 1 على جوج في زيرو أو كاري سينوس أو كاري ألفا على جي زائد في زيرو أو كاري سينوس أو كاري ألفا على جي. إذا ماذا نلاحظ هنا؟ نلاحظ أن كوس ألفا سينوس ألفا يذكرنا بقاعدة متلاتية ألا وهي سينوس جوج ألفا تساوي جوج كوس ألفا سينوس ألفا، وهي أن كوس ألفا سينوس ألفا تذكرنا بقاعدة متلاتية ألا وهي سينوس جوج ألفا يساوي جوج كوس ألفا سينوس ألفا. ونعلم أن ولكن هنا لدينا كوس ألفا سينوس ألفا وهنا لدينا جوج كوس ألفا سينوس ألفا. إذا ماذا نفعل؟ نضرب هنا البسط في 2 ونقسم على 2 كأننا لم نفعل شيئا. وهنا كذلك نلاحظ أن هذا المعامل في زيرو سينوس ألفا جي يتكرر. إذا نعمل. إذا إكس اف تصبح في زيرو أو كاري جوج كوس ألفا سينوس ألفا نعوضها بسينوس جوج ألفا. إذا عوضنا جوج كوس ألفا سينوس ألفا بسينوس جوج ألفا مقسومة على جوج جي. بالنسبة لإيكغيك اف نعمل ب في زيرو أو كاري سينوس أو كاري ألفا على جي فيبقى هنا ناقص 1 على 2 وهنا يبقى 1 وهذه تساوي 1 على 2. إذا كخلاصة نحصل في الأخير على إحداثيات قمة المسار. إذا هي إكس اف و إيكغيك اف. إذا إكس اف هي في زيرو أو كاري سينوس جوج ألفا على جوج جي. وبالنسبة لإيكغيك اف
نحصل على هنا 2 في جي هي جوج جي وسينوس بالنسبة ل اف نحصل على جوج في جي هي جوج جي و في زيرو أو كاري سينوس أو كاري في واحد هي في زيرو أو كاري سينوس أو كاري ألفا وهما إحداثيات قمة المسار. إذا كما تلاحظون أعزائي التلاميذ أن تحديد إحداثيات قمة المسار شيئا ما بسيط، فقط علينا تكرار الطريقة. هذا فيما يخص إحداثيات. إذا حددنا في السؤال الأول لحظة وصول قذيفة إلى قمة المسار، وفي السؤال الثاني حددنا إحداثيات قمة المسار. بقي لنا سؤال واحد هو تحديد سرعة VF. إذا إخواني التلاميذ مع السؤال الأخير، السؤال الثالث كما قلنا هو تحديد السرعة VF عند قمة المسار. إذا حددنا لحظة وصول قذيفة إلى قمة المسار وحددنا إحداثيات، بقي لنا تحديد سرعة الكرية عند قمة المسار. كما قلنا عند قمة المسار لدينا VF تكتب كالتالي VXF و VYF، وقلنا أن إسقاط VF على X هي نفسها ونفس المنحى، إذا هي بلس VF، ولكن على Y هي زيرو لأنها عمودية. ولدينا حسب ما سبق المعادلتين الزمنيتين للسرعة. لماذا؟ لأننا نحن نريد السرعة، إذا سنذهب إلى المعادلات الزمنية للسرعة، هما Vx de t تساوي V0 cos ألفا و Vy de t و Vy de t تساوي ناقص G في t plus V0 sinus ألفا. إذا عند قمة المسار VXF عند TF تساوي V0 cos ألفا، لا يوجد T. بالنسبة ل VY عند TF هي ناقص G TF زائد V0 sinus ألفا مع TF كما قلنا هي V0 sinus ألفا على G. إذا عندما نعوض سنحصل على VXF و VYF. سنحصل على VXF تساوي V0 cos ألفا و VYF سنحصل على صفر. إذا عوضنا TF هنا سنحصل على صفر، وهذا ما يوافق الملاحظة إسقاط VF على محور Y. نحن نريد سرعة VF، إذا VF هي المنظم، هي الغاسين. لماذا؟ نحن نريد VF، إذا VF ماذا تساوي؟ هي منظم متجهات السرعة VF، إذا هي الجذر ديال VXF أس 2 زائد VYF أس 2. بما أن VYF يساوي 0 نحصل على VF يساوي الغاسين VXF أس 2. وفي الرياضيات نعلم أن Vx أس 2 ماذا تساوي؟ هي القيمة المطلقة لX. وفي الرياضيات نعلم أن جذر X أس 2 ماذا تساوي؟ هي القيمة المطلقة لX. إذا ماذا تساوي؟ VF هي القيمة المطلقة لVXF. وبما أن VXF ماذا تساوي؟ إذا VXF ماذا تساوي؟ هي V0 cos ألفا. هذا
هو تعبير سرعة V عند قمة المسار. إذا إخواني التلاميذ، إلى هنا تنتهي فقرة اليوم. كما رأينا هذه الفقرة تهتم فقط بدراسة قمة المسار، ورأينا مختلف الأسئلة التي يمكن طرحها في هذه الفقرة. فما عليكم إخواني التلاميذ إلا مراجعة هذا الفيديو، ولا تبخلوا علينا باشتراككم في القناة وإبداء ملاحظاتكم واقتراحاتكم. نسأل الله لنا ولكم التوفيق، وشكرا.